بنات، نوريكم الكاطو اللي درت معكم في ال live هذا النهار، الكاطو اللي وجدت العيد، الفقاس وداك الشيء. المهم، ها هو الفقاس، نوريه لكم اللي زيدت له الخميره. ها هو البنات كيفاش جا. المهم، قطعته بحال هكا لحقاش غادي يتفتت لي الا قطعته رقيق، لحقاش كثرت فيه الصوالح بزاف. جا زين واخا ما نسيت له الخميره. voilà، درت له سكيكرات باش يمتص هذيك l'humidité. بالنسبة للكاطو الزوج اللي درت هو هذا ديال الفرماج، مصورتوش معكم في ال live فاش كنكمل لي ال batterie. هو داك ديال الفرماج، درتو على هذا الشكل هذا، كورتو ورقصتو بالفرشيطه كما راكم تشوفوا. المهم، ملي كنقيسو هكا كيطيح داك السكر glacé، ودرتو حتى هو السكيكرات هنايا باش يمتص l'humidité اختي. درت عاوتاني هاد النوع البنات المعلكه، درتها باللوز بقشورو مع noix de coco وجمعتهم بالبيض وغطستو عاوتاني في اللوز مهرمش، voilà، والكاكاو، كاكاو حتى هو. ensuite البنات، درت هذا غير بالتمر، هذا ما طايبش، بالتمر، العجينة ديال التمر وشوية ديال اللوز نافع وزيت الكتان و les graines de chia، وجمعتهم هكا بشوية زبدة وال sirop ديال التمر وكورتهم وغمستهم في ال coco. وبالنسبة للرخامه البنات، مازال ما قطعتهاش، عاد يلا درتها في الثلاجة باش تجمع راسها ونقطعها. شمتتني الشيكولا البيضاء، جيت ندوب جوج قوابز دوبتهم قساحولي، du coup رشيت عليها هكا praliné كنت شريتو ديال ال noisette ولا l'amande. après نقطعها مربعات. المهم، حتى الغدا ونوريكم الشكولا النهائيين كاملين ان شاء الله. قبلوا عليا.